الجو ده مش محتاج غير كوباية شاي بلبن جنبها طبق قراقيش وعلى الدنيا السلام. هاتي نص كيلو دقيق وتعالي نعمل مع بعض القراقيش السادة والمحشية عجوة بالزيت والمية، حاجة اقتصادية جدا وطعمها لذيذ جدا جدا. واحفظي الفيديو ده عندك علشان تقومي تعمليه، وما تنسيش تدعميني باللايك والشير والاشتراك لو عجبتك الوصفة. يلا بينا نسمي الله ونشوف مع بعض وصفتنا عملناها ازاي. اول حاجه هجيب نص كوبايه من الميه الدافيه، هضيف عليها معلقه كبيره من الخميره الفوريه او باكو يعني، وهضيف عليهم 3 معالق صغيرين من السكر. وبعد كده هقلبهم كويس جدا وهسيبها على جنب علشان تتفاعل كده وتتنشط. ممكن ما تعملش الخطوه دي وتحطي كل حاجه فوق الدقيق كده على بعضها براحتك، بس انا بحب اتاكد ان الخميره بتاعتي شغاله. بعد كده هجيب البوله بتاعتي فيها نص كيلو من الدقيق بما يعادل 3 كوبايات ونص يعني من مج الشاي، عليهم معلقه صغيره من البيكنج باودر مليانه، ومعلقتين من السمسم متحمص، ورشه من الملح. ممكن طبعا تضيفي عليهم معلقه صغيره من ريحه الكحك او الشمر المطحون زي ما انت حابه، انا عن نفسي ما ضفتش. قلبتهم كويس جدا مع بعض بالشكل ده، وهنجيب الزيت اهو زي ما انتم شايفين قدامكم اهو، زيت يا جماعه مش سمنه ولا زبده ولا اي حاجه، زيت. وكمان ده زيت تموين يعني مش لازم يكون زيت معين. خدت كوبايه واحده بس من الزيت ضفتها على الدقيق بتاعنا، وهبدا دلوقتي ان انا اقلبه كويس جدا بالشكل ده، وهبسه زي بالظبط كاني بعمل كحك. لازم الخطوه دي نعملها الاول ونديها حقها شويه قبل ما نضيف السوائل، علشان يطلع معاكي القراقيش كده دايبه وناعمه، وما تبقاش بتقطم منك وناشفه زي المخبوزات. فنشمر كده ايدينا ونبدا بقى نشرب الدقيق الزيت اللي احنا حطيناه، وزي ما قلت لكم لازم نبسه كويس جدا جدا، ده بقى سر النعومه بتاعته في البس ده. ما تكروتيش الخطوه دي وتقولي عادي هيطلع حلو، لا صدقيني لازم يتبس بالشكل ده لغايه ما يوصل معايا النتيجه دي بقى شبه رمله البحر. الدقيق كله كده اتغلف بالزيت كده تمام جدا. في الوقت ده اقدر اضيف اي سوائل سواء الميه او اللبن اللي انت عايزاه بقى براحتك. هضيف دلوقتي نص كوبايه الميه اللي احنا دوبنا فيها الخميره والسكر بعد ما اتنشطت معايا بالشكل ده. وبعد كده هنبدا نعجن واشوف محتاجه قد ايه من الميه. طبعا خدوا بالكم احنا بنعمله معامله الكحك بالظبط، فمش بنعجن فيه كتير. جنب هنا كوبايه من الميه الدافيه هبدا اخد منها شويه شويه واعجن، وهشوف كده بعد ما اخلص اخدت منها قد ايه. طبعا كل دقيق حسب ما يحتاج، في دقيق بياخد نص كوبايه بس وفي دقيق اكتر وهكذا. فانا هخلي الميه جنبي هاخد منها حسب الطلب. كده خلاص وصلت للعجينه اللي انا عايزاها. بصوا اخدت كده قطعه بتتشكل معايا بسرعه ومش بتشقق. وكمان عجينه القراقيش يا جماعه بتتقطع كده منك مش بتمط معاكي وملهاش عرق زي بقيه المعجنات، خدي بالك لازم تكون بتقطع معاكي بالشكل ده وما فيهاش مطه. انا اخدت نص كوبايه بس من الميه، يبقى انا كده اخدت كوبايه ميه كامله، نصها كان في الخميره ونص التاني اللي احنا عجنا بيه. ودي طبعا العجوه اللي انا هحشي بيها، هنعمل نص الكميه بالعجوه ونص التاني ساده. العجينه طبعا مش بتخمر ولا اي حاجه، انا بس بريحها كده ربع ساعه وبرجع علشان اشكلها واقطعها. فهي حجمها مش بيتضاعف ولا حاجه، علشان بس ما تقلقيش لما تلاقي العجينه بتاعتك حجمها ما زادش وكده، فدي عجينه نواعم فما تقلقيش خالص. اول حاجه هبدا في العرقيش المحشيه بالعجوه. جبت كده قطعه من العجينه وبرمتها ما بين ايديا، وهبدا افردها بشكل طولي زي ما انت شايفه كده بالشكل ده. ممكن تفرديها بايدك بس او بالمردنه، المهم تفرديها بشكل مستطيل وتسوي جوانبها كويس جدا زي ما انت شايفه. وبعد كده هجيب العجوه بتاعتي وهبدا ان انا افردها على ايديا بالشكل ده، وبسويها كويس قوي. وبعد كده بحطها على العجينه بتاعتي على نصها بس مش على كلها، علشان هنطبقها على بعضها اهو بالشكل ده على جنب واحد كده من العجينه. بحاول اخلي المكان كله فيه عجوه مش فاضي. وبعد كده بفرد كويس جدا النص التاني وبتنيه على النص اللي فيه عجوه بالشكل ده. وبعد كده برجع اضغط عليها تاني بايدي او بالمردنه بالشكل ده عشان نسويها كويس جدا. كده بقت تمام. نجيب بقى اي سكينه موجوده عندي، انا بحب جدا اقطع بالسكينه بتاعه المخلل لانها مشرشره كده فبتطلع لي الحاجه شكلها حلو. ابدا بقى اقطع بالشكل ده. قطعيها بالعرض اللي انت عايزاه، عايزه عرض صباعين، عرض صباع واحد، صباع ونص، زي ما انت حابه اهو بالشكل ده. بصوا شكلها تحفه جدا. ولما ضغطت عليها كده بالمردنه خلت كل حاجه كده لازقه في بعضها متماسكه. شايفين ما شاء الله شكل القراقيش تحفه جدا جدا. تمام كده.
اهو شايفين. لو مش عندك السكينه دي قطعيها عادي بسكينه عاديه او سكينه البيتزا براحتك. هجيب بقى الصينيه بتاعتي وعليها دهنه بسيطه من الزيت، وهبدا ارص القراقيش بتاعتي بالشكل ده. هسيب مكان بسيط كده ما بين كل واحده والتانيه لانها لسه هتزيد شويه في الفرن. نركنها بقى على جنب ونشوف بقى القراقيش الساده. طبعا دي اسهل بكتير علشان مش محشيه. جبت برضو قطع كده من العجين وبرمتها بشكل اسطواني، وبعد كده بفردها بشكل طولي بالشكل ده. بفرد وفي نفس الوقت بساوي بايديا علشان تطلع شكلها مستطيل. اهي السكينه بتاعت المخلل ممتازه جدا جدا جدا. وبقطع بعد كده على طول. طبعا دي مش محشيه فانا خلاص يعني سهله جدا وسريعه. اهو شايف الارتفاع بتاعها، ارتفاع نص سنتي. ده ممتاز جدا لانها لسه هتعلى تاني في الفرن. واعملي كل الكميه بتاعتك بالشكل ده، شويه محشيه وشويه ساده زي ما انت حابه. تمام كده. شايفين ما شاء الله مظبوطه جدا. نجيب بقى الصينيه وبرده مدهونه كده مسحه من الزيت، ونرصهم برضو بالطريقه دي ما بين كل واحده وواحده كده حاجه بسيطه كده فرق عشان لسه هتزيد. شايفين بقى ما شاء الله نص كيلو دقيق عمل لي كميه قد ايه. عملت طبعا نص الكميه ساده ونص الكميه بالعجوه. شايفين تحفه جدا جدا، كميه حلوه جدا جدا بمقادير بسيطه جدا جدا. دلوقتي بعد ما خلصت التشكيل بتاعي هسيبهم دلوقتي يخمروا كمان ربع ساعه قبل ما ادخلهم الفرن. في الوقت ده بكون مولعه الفرن بتاعتي على 180. النار بتاعتي تكون هاديه مش زي باقي المعجنات يا جماعه، خدوا بالكم احنا بنسوي كحك زي الكحك بالظبط. في الرف الوسطاني في الفرن بياخد حوالي ربع ساعة. بعد الربع ساعة برفع كده القراقيش بتاعتي، بلاقيه اخد لون حلو من تحت. بطفي الفرن وبولع له الشواية لغاية ما يتحمر من فوق، بياخد اللون الجميل ده. ما بياخدش وقت في الفرن خالص، هم 10 دقايق او ربع ساعة حسب الفرن بتاعتك، فما تغيبيش عنه علشان ما يتحرقش منك ويتلسع. شايفة ما شاء الله، عايزة اقولك كفاية ريحته في البيت بجد جميلة جدا جدا. شايفين السوا مظبوط، اللون من تحت واللون من فوق كمان حاجة ممتازة جدا. القراقيش الساده طالعه ريحتها جميله وطعمها تحفه، وطبعا كمان اللي بالعجوه ريحتها وطعمها تحفه تحفه تحفه. اتمنى الوصفه بتاعتي تكون عجبتكم وجربوها، مش هتخسري حاجه. وصفه سهله وبسيطه ومش مكلفه خالص. هتنفعك في الفطار، هتنفعك في العشاء، تنفعك في اي وقت. اتمنى تجربي الوصفه وما تنسيش تقولي رايك فيها. اشوفكم ان شاء الله كده على خير فيديو جديد. مع السلامه.